السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم كملوا 5 بيضات فقس، الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. 5 فقسوا. هكا دائما نبقاو مع نفس العش، نكملوا معاه بربي ان شاء الله ونشوفوا واش يصرى. باقات الماكلة تاعهم، ها سلطة خيار، شوية حشيش، كاطو مخلط بالعباد شمس. الماكلة تاعهم كاملة طبعا، فقط شوية زريعه كاملة طبعا مزروعة. ها هذا الماكلة تاعهم، ونشوفوا طراش. بسم الله. خليكم انا نقبلوا معاهم ونخليكم على رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله 5 عظمات فقسوا، الحمد لله. هيا على خير.